تكرار الأسماء هو خطأ من المستخدم. اليوم سوف نتعلم كيف قائمة التحقق من الصحة سوف تساعدنا لكي لا يسجل المستخدم الاسم مرة ثانية. نلاحظ أن الأسماء مكررة غير مكررة، وهذه الخانة سوف نسجل فيها اسم موجود. عندما نسجل التحقق من الصحة تظهر ولا تسمح لنا بتكرار. النص موجود لا يمكن تكرار. ما هو المسجل في التحقق من الصحة؟ لنرى ونذهب إلى التحقق من الصحة. نذهب ونرى أنه تم لا اختيار قائمة بس اختيار تخصصي. هذا التخصصي تم وضع فيه هذه العلاقة. هذه العلاقة تقول أن count if الأي عمود إذا كان يساوي الأي 5 أو أنه يساوي الأي 1. إذا كان يساوي الواحد فإذا true. أما إذا كان يساوي أكثر من واحد فإذا false. فإذا البرمجة تتوقف وتظهر هذه الرسالة التي تقول خطأ والتي تقول الاسم موجود لا يمكن تكراره. برمجة جميلة جدا وبسيطة. أرجو أن تستفيدوا من هذه العلاقة جدا صغيرة لكنها تفيدنا لكي لا نسجل اسم خطأ. طبعا يمكن أن نضيف لها دالات أخرى، الدالة التي تلغي المسافات الزائدة والدالة التي تعطي الرموز الغير ظاهرة. يوجد تخصص في هذا المجال موجود في دروس سابقة عندما تقومون بعملية بحث على اليوتيوب. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة لكم ولكل الذين يهتمون ببرمجة الإكسل. شكرا لمتابعتكم.